في الفيديو ده هنتفرج ازاي بنتعامل على مرتبات الموظفين، ودوت اجراء مهم ان احنا نراجعه ونتاكد ان هو كله مظبوط قبل ما نطلع البيرول النهائي بتاع الشركه. السالاريز عندها قائمه هنا، القائمه دي بنشوف فيها السالري بتاعتي او البي سليبس بتاعتي القديمه، لكن دلوقتي احنا هنشتغل على الاتش ار مانجر ازاي بيشتغل على السالاريز. للشغل على السالاريز بيدخل على البيرول زي ما قلنا ان ديت ايه، لما بنيجي نطلع المرتبات الشهرية بندخل على بيرول، بس احنا دلوقتي عايزين نشتغل على السالريز، هنشوف ايه موضوع السالريز ده. فبندور هنا مثلا، لو عايز ادور يوزر معين عايز اتعامل على السالري بتاعه، هدور على اليوزر ده مثلا، هختار اسمه هنا واقول له سيرش، هيطلع لي هنا هيبقى ايه الليستة بتاعت اليوزر اهو. ممكن طبعا نختار حد تاني، يعني ممكن مثلا نختار حسن، اي حد مثلا، لو عندنا حد اسمه حسن او لو بندور في ادارة معينة او كده بنفلتر. المهم ان احنا ايه، هناخد الشخص اللي احنا عايزين نشتغل على المرتب بتاعه، هندوس هنا هيفتح لنا الايه السالري ستراكشر بتاع الشخص اللي احنا بنتكلم عليه. في احنا مبسطينه شويه مش هنشتغل عليه كله، احنا هنشتغل بس على ان المرتب بتاعه السنوي كذا، المرتب بتاعه الشهري كذا، وبنملى اول سطر بتاع البيسك سالري بتاعه وخلاص. ده الطريقه اللي احنا بنشتغل بيها على مرتب الموظف. ممكن اكسبورت الليسته اللي احنا طلعناها دي، يعني لو الليسته ديت كانت فيها اشخاص كتير اللي احنا قلنا الاسامي اللي فيها كلها حسن، ممكن نعمل ايه، ممكن نعمل اكسبورت للليسته اللي احنا طلعناها. نروح مطلع لنا اكسل في كل تفاصيل الشخص وبياناته وايام وكل ما يخص الايه المرتب بتاعه واللي بيتصرف له وبدلاته والحاجات اللي متسطقه له في السيستم والاجمالي بتاع الدخل بتاعه وهكذا، عشان لو حابب تشتغل عليها اكسل. ديت الاساسيات بتاعه الشغل على السالاريز وازاي تحدث السالاريز بتاعه الاشخاص. وطبعا ما ننساش ان احنا ايه، زي ما احنا شايفين في برضو ناس تانية بيبقى داخل لها انواع تانية من البدلات او من الميزات. يعني مثلا لو دخلنا على الشخص ده هنلاقي شاشة السالري بتاعته مختلفة شوية، عنده نوعين بدلات، عنده حاجة اسمها ريجولاريتي الاونس وعنده حاجة اسمها برودكشن الاونس، محطوطين له على الراتب الأساسي بتاعه تمام. ونقدر نخش نعدلهم، وبعد ما بنعدل أو نغير أي حاجة بنعمل إيه سيف عشان تبقى الداتا إيه كده متحدثة، ونتأكد إن كل حاجة تمام قبل ما نشتغل على البيرول بتاع الشركة. شكرا.